السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داخلنا كلنا، كل واحد مننا داخلنا أصنام زجاجية وتختلف أحجامها من شخص لآخر. هذه الأصنام بتمثل بقناعتنا الشخصية لأنفسنا من خلال 3 أشياء: أنا جميل، أنا ذكي، أنا طيب. كل واحد بيشوف نفسه من خلال هذه ال3 الأشياء، بيشوف نفسه بشكل مختلف تماما عن كيف بيشوفوها الناس، وتختلف أحجام هذه ال3 المفاهيم داخل الأشخاص بحسب الأشخاص. واحد عنده أنا طيب أكثر من أنا جميل وأنا يعني ذكي، في واحد عنده أنا ذكي أكثر من الأخريات. كل واحد بيشوف نفسه بشكل مختلف تماما عن ما يراه الآخرين. في ناس بيشوفوا أنفسهم أنهم يعني أذكى من الآخرين، في ناس بيشوفوا أنفسهم أنهم أجمل من الآخرين. كل واحد مننا في هذه الحياة، اللي ماتوا واللي عادهم بيجوا، كل واحد مقتنع أنه عنده شيء يتفوق فيه على الآخرين. من خلال هذه النقاط بنتكلم على حاجة مهمة جدا: كيف تتعامل مع الناس. معكم نوفل الرفاعي في قناة أقصر الطرق. حلقتنا اليوم بتكلم على كيف تكسب الأصدقاء وتؤثر في الناس. كتاب مهم جدا لديل كارنيجي. ركزنا على فصل من فصول هذا الكتاب لأن احنا وجدنا في أكثر الناس اللي سووا فيديوهات عن هذا الكتاب ظلموا المحتوى المهم والراقي للكتاب، فقلنا نركز على فصل واحد. إذا عجبكم هذا الفيديو ورغبتم مننا نحن نغطي بقية الفصول، كلمونا في التعليقات. أي واحد منكم قرأ الكتاب يقول لنا إيش استفاد في التعليقات. النقطة الأولى: الانتقاد. أكبر خطأ نرتكبه إن احنا نتعامل مع الناس ككائنات منطقية مليئة بالمنطق. الإنسان كائن عاطفي مليء بالكبرياء، بالغرور، بالحاجة العاطفية كلها. ايش بيقول بنيامين فرانكلين؟ هذا اللي طرحوا صورته في $100. هذا كان عالم امريكي فيزيائي وكان كاتب سياسي ساخر. كان في شبابه كان جلف ويعني ما كانش يعني يتمتع بالدبلوماسيه. في اخر عمره كان دبلوماسي بارع. سالوه قالوا له يعني كيف لما يعني تحولت التحول الكبير هذا؟ قال: انا لا اتكلم عن اي احد بسوء واتذكر ما يحب ان يتذكره الاخرين. لما تنتقد اي شخص هو يعني فطريا غريزيا بيطرح نفسه في الكفة مع آرائه ومع الأشياء اللي انتقدته فيها ومع خبرته ومع كبريائه. ما بتستهدف الشيء اللي تستهدفه أو بتنتقده، أنت بتستهدفه بشكل كامل. أنت بتحوله لشخص بيدافع عن نفسه، وأي واحد بيدافع عن نفسه بيكون شرس. هذه حاجة. الحاجة الثانية: المناجمة والصروعة اللي بنستخدمها بيننا إحنا الأصحاب. هذه من أكبر الأخطاء، لأنك يعني بتخسر صاحبك في المدى الطويل. أنت بتخسر هذا الشخص، تخسر محبته، لأنك بترجم له كرة نار لحضنه وبيجلس يتألم منها. أنت انتصرت في العملية وأحرجته قدام الآخرين، لكن أنت خسرت شخص ممكن كان قبل ما تنتقده وتسبب له هذا اللي بتعتبره أنت انتصار من وجهة نظرك، أنت خسرت محبته. وبعد هذا الانتقاد أو بعد هذا يعني الاصطياد والاستهداف المباشر بيكون بشكل مختلف تماما عن ما كان قبله. لا يمكن إن احنا ننصب أنفسنا كقضاة ونحاكم الناس في الدنيا، ورب العالمين بكله ما حاسبهم في الدنيا وأجل محاسبتهم إلى يوم القيامة. فمن نحن حتى إن احنا نحاسب الآخرين وننتقدهم ونجلدهم ونحرجهم أمام الناس ونركز على أخطائهم؟ الانتقاد بيركز على ال3 الأنات اللي تكلمنا عنهم في بداية الفيديو: أنا جميل، أنا طيب، أنا ذكي. أنت بالانتقاد بتحاول تكسر واحدة منهن ال3 هذا، وبالتالي أنت بتثير حفيظة هذا الشخص وبتخليه يقاتل بكل ما لديه من قوة. التشجيع نقطة مهمة جدا، وهي النقطة الثانية في حلقتنا. التشجيع شيء مهم جدا. بعض كلمة إذا طرحتها بشكل إيجابي، قلت لشخص معين، أديت له، قدرته أو أديت له شيء من التشجيع، غيرت حياته إلى الأفضل، كانت نقطة تحول بالنسبة لهذا الشخص. وكذلك الكلمات السلبية ممكن تدمر شخص وتنهي حياته تماما. فكل ما شجعت أخوك، صاحبك، متى آخر مرة، لو نسأل أنفسنا كلنا، متى آخر مرة شجعت صاحبك أو رفيقك؟ متى آخر مرة صروعته؟ بتكون يمكن الإجابة على السؤال الأول
بتكون يعني قد لها كثير، لكن الإجابة على السؤال الثاني بتكون قريبة جدا. الصروعة ما تضيفش نهائيا. التشجيع والتقدير لإنجازات الآخرين وعدم التقليل من اللي بيسووه بتغذي الرغبة في الأهمية. تكلمنا في هذا الموضوع في هرم ماسلو، رابطه موجود هنا. اشعر الآخرين بأهميتهم في هذه الحياة، اشعرهم بأهميتهم عندك أنت كشخص، إن كنت حتى عائليا ولا حتى لو كنت مديرهم، حتى لو كانوا رفقائك، اشعرهم أنهم مهمين وبيضيفوا شيء مهم جدا في حياتك. كل ما أشعرتهم بهذا الشيء كل ما ارتبطوا بك وقدرت أنك تتعامل معهم بشكل أجمل، وقدرت أيضا تأثر عليهم ويكون لك سلطة اجتماعية وعاطفية عليهم. في ناس عندهم قدرة أنه مهما أنت انتقدته، مهما ما أعطيتوش حقه من التقدير، مهما ما يعني قصرت تجاهه في التشجيع، يكون هو مؤمن بهدفه وبيوصل عنده، بيشوف هدفه كل يوم. وأمثال هؤلاء الناس هم قليل وبيوصلوا لأهدافهم، لكن الكثير جدا ينتظر منك كلمة تشجيع لجل يحس أنه ماشي صح، بينتظر منك تشعره بالتقدير لجل يواصل ويوصل أيضا لتشكيل هدفه وللوصول حال أفضل من الحال اللي هو فيه. لا تبخل على الناس بكلمة حماسية، كلمة تحسسهم بتقديرهم. الأساتذة اللي بيدرسوا الطلاب بيرجموا كلام وما همش قادرين أنهم يقدروا الكلام هذا حتى لو كان كلمة بسيطة جدا. هذه بتحكم على الشخص، على الطفل اللي أمامه، على الطالب اللي أمامه. ممكن تحكم عليه سلبيا، تدمره وتخليه يكون عامل هدام في المجتمع، وممكن أيضا تحوله لشيء كبير جدا يسهم في تقدم البلد كله. فنركز على هذا الموضوع كلنا مهما كبرنا ومهما صغرنا، نركز. والكلمة الطيبة ما في أحلى منها لما ترجمها للي حولك، سواء كانوا أصحابك، أختك الصغيرة، أخوك الكبير. كلنا بحاجة إن إحنا نشعر بالاهتمام. التنمر اللي بيمارسوه الإخوة الكبار على إخوتهم الصغار هذا ما يخدم ولا شيء. أنت بتدمر أخوتك وبتخرج نشوة داخلك بالتفوق على اللي هم أصغر منك، لكن أنت بتدمر أخوك الصغير. بدل ما تكون أنت يعني سنده وقدوته، أنت عبارة عن ضغط وبيحاول يهرب منك. وأكثرنا بنشوف الأخ الكبير ما يكونش صديق لإخوته الصغار، بيهربوا من إخوتهم الكبار ويكونوا معهم أصدقاء خارج البيت، لأنه ما وجدش صديق داخل البيت. كلما وجد الطفل أو الإنسان أثناء ترعرعه في سنوات عمره الأولى، كلما وجد داخل بيته الصديق اللي بيعزز وبيشجع من تواجده وبيشعره بالاهتمام، كلما نضج نفسيا. هذا الموضوع مهم جدا في بناء الإنسان نفسيا وجسديا. الأوامر الصريحة، كل ما حاولت تتجنب الأوامر الصريحة، وحتى لو كانوا الناس أقل منك، يعني إما إخوتك الصغار أو المرؤوسين تبعك اللي هم يشتغلوا تحت إمرتك، أو أي شخص مكانته الاجتماعية أقل من مكانك، كل ما حاولت حتى لو كنت تشتي منهم وما يفرضه الواقع من باور، من سلطة عليهم لديك، كل ما حاولت تطلب منهم هذه الأشياء عن طريق اقتراح بشكل لطيف، مش أوامر صريحة، مش استخدام الأصابع. كل ما أعطيتهم الخيار، والإنسان يحب الاختيار، حتى لو أعطيته خيارات لمصلحتك اعطيها الاختيار وخليه يختار هو، بيسوي الشيء وهو مستمتع. لكن لما توجه له الأمر الصريح وبيحس أنه تحت التهديد، فأكثر ما يفكر فيه أنه يتمرد عليك. يقول توماس كارليل: الناس العظماء تظهر عظمتهم من خلال تعاملهم مع الناس اللي هم أدنى منهم. الاستيعاب للآخرين، محبة الآخرين، تقدير الآخرين حتى لو كانوا أقل منك، هذا يكسبك محبة اللي حولك كلهم، ويعطيك كاريزما، يعطيك قدرة جذب وجاذبية تمكنك من التأثير عليهم. لما تروح تصيد سمك، من المنطقي جدا انك تستخدم الاشياء اللي يحبها السمك. مش معقول انك تستخدم الاشياء اللي تحبها انت. مش معقول ان انا انزل لهم سلته ولا بنت صح، بنزل لهم ديدان. النقطة هذه بتمكنك من التعامل مع الناس بسلاسة وكسب محبتهم وامتلاك كاريزما وجاذبية توصلك للتأثير على الكثير. أنت كل ما وصلت للنقطة اللي بيعتقد فيها الشخص، زي ما تكلمنا في بداية الفيديو، كل الناس بيعتقدوا أنهم متميزين على الآخرين في نقطة معينة. إذا استطعت أنك توصل لهذه النقطة، استطعت أنك تأثر على هذا الشخص وتكسب محبته ومودته. أي إنسان بيعتبر اهتماماته وآلامه مركز الكون والشيء الأهم في حياته والشيء الأهم اللي بيجذب اهتمامه. غالبا لو أي إنسان مننا سمع في الأخبار خبر ممكن يأثر على مرتبه، بيكون هذا الموضوع جدا مؤثر عليه ومؤلم له أكثر من لو سمع الخبر الثاني عن مجزرة في أوغندا أو دولة ما. من خلال هذه النقطة بإمكاننا أن احنا نستفيد في التعامل مع الآخرين وكسب مودتهم والتأثير عليهم. خلاصة الحلقة لجي ما تتوهوش مني، أول نقطة: لا تنتقدش الآخرين، لأن الانتقاد والانتصارات المؤقتة على الآخرين
الآخرين يخسرك محبتهم. الناس بعد ما يرحلوا ما بيذكروش بمقدار الناس أو عدد الناس اللي صروعوهم أو الناس اللي انتقدوهم، وإنما يذكروا بمحبتهم أو محبة الناس لهم. النقطة الثانية تتعلق بتحفيز الآخرين وإعطائهم التقدير والأهمية اللي جاي من فطرة الناس كلهم وغريزتهم أنهم يحتاجوا الاهتمام، وكلنا نسعى للاهتمام. فأنت لو غذيت هذه النقطة أثرت على الناس وخليتهم يحبوك. كذلك نقطة هامة جدا اللي هي عدم توجيه الأوامر الصريحة، أيضا من النقاط الهامة في هذه الحلقة. اختيار الطريقة المناسبة واللطيفة لإلقاء الأوامر على الآخرين حتى لو كانوا أدنى مرتبة منك، أسلوب جميل جدا ويمكنك من كسب محبتهم وكسب أيضا حماسهم في العمل معك. النقطة الأخيرة اللي هي التعرف على اهتمامات الآخرين لكسب محبتهم. هذا شيء مهم جدا يخليك تدخل لأعماق ذوات الآخرين ويخليهم يحبوك من داخل أعماقهم ويخليهم يشتغلوا معك وينطبقوا معك عاطفيا في كل ما تريدهم أن يكونوا معك فيه. طبعا مشيش تنتهي الحلقة بدون ما أشكر الناس اللي أكرمونا وكانوا فعلا غمرونا بعطائهم وبدعمهم للقناة. تفاجأنا كثير جدا بجمهور رائع ومشارك معنا وداعم لنا في المغرب وفي مصر وفي دول أخرى. كذلك منتظرين جمهورنا في اليمن. احنا دارين في معاكم مشاكل في النت، أنتم مشغولين، الوضع مش مناسب، لكن ما زلنا منتظرين لدعمكم. ما زلنا عارفين أنكم بتساعدونا أن احنا نوصل المعلومة لأكبر عدد ممكن، أنكم تزيدوا دائرة الانتشار لمحتويات هذه القناة. طلبنا منكم في السابق تدعمونا وتوصلونا ل1000، كنا قبل ال1000 بشوية، أنتم كنتم كرماء وزيدتونا. الآن تصوير الحلقة وإحنا 1400. شكرا جزيلا لكم، أنتم داعمين وإحنا مستمتعين جدا بهذه العلاقة الإنسانية اللي تجمعنا معكم. إحنا مستمرين ومنطلقين واصلين لما نحب جميعا أن نوصل إليه بإذن الله. شكرا جزيلا للدعم ولكل ما تقدموه من ملاحظات ومن تعليقات ومن لايكات ومن كل ما تقدموه. شكرا جزيلا لكم.